تخيل انك نازل تدور على طعم صيد تقوم طالع بكنز من العصور الوسطى. ده مش فيلم ولا اسطورة، ده اللي حصل فعلا مع صياد من ستوكهولم في السويد. الراجل ده في سبتمبر اللي فات كان بيدور على طعم، وفجأة الارض طلعت له وعاء نحاس مدفون. يفتحه ويلاقي جواه حوالي 20,000 عملة فضة ومجوهرات شخصية بقالها اكتر من 800 سنة تحت الارض طبعا. كنز حقيقي بمعنى الكلمة، بس الصياد ما خدهمش. ده عمل الصح وبلغ السلطات فورا، والتحليلات قالت ان اغلب العملات شايله نقش لاتيني باسم كانتوس، وده بيرجعنا لعهد الملك كانوت إريكسون، واحد من اهم ملوك السويد في القرن ال 12، وقت ما البلد كانت طالعه من صراعات وحروب داخليه. اجمالي وزن الفضه حوالي 6 كيلو، والعملات رغم ان هي رفيعه وغير منتظمه الا ان نقوشها لسه واضحه كأن هي اتسكت امبارح. العلماء شايفين ان الوعاء اتدفن بسرعه، غالبا وقت ازمه او خوف مفاجئ، وصاحبه معرفش يرجع له تاني. خصوصا ان وجود المجوهرات دي بيأكد ان الكنز كان لشخص عادي مش لدولة. ودلوقتي قول لنا انت بقى، لو لقيت كنز زي ده ممكن تعمل بيه ايه؟